السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال لا كونطابيليتي جينيرال ديال السيمستر 2 اللي غادي نبريزونتي فيه إن شاء الله الكوريكسيون ديال ليكزامان دو سيسيون نورمال 2020 ديال هاد العام هذا ديال الأستاذ بروف إبراهيم العبوبي الخاص بكلية الاقتصاد ابن زور بمدينة أكادير. دونك على بركة الله نبداو بالإكزيرسيس رقم 1. Au cours du mois de juin 2020, l'entreprise Electrosud a réalisé les opérations suivantes. Donc le 3-6-2020, vente de marchandises au client Ramsey, montant brut 50,000 درهم, remise 4%, TV 20%, règlement à crédit. Donc أول حاجة نديروها هو أننا غادي نديرو لا فاكتور. المونطون بريت اللي هو 50,000 درهم. عندنا الروميز 4% يعني 2000. دونك يعني نيت كوميرسيال هو 48,000 درهم. TVA 20%. TVA ماجوراسيون كتزاد. نزيدو التيفيا باش نحصلو على النيت أبي. دونك التيفيا ناخدو 48,000 درهم نضربوها في 20% عطينا 9,600. يعني هنا غادي يخرج لنا نيت أبي 57,600. دونك هذا هو نيت أبي. بالنسبة لا كونطابيليزاسيون شي إلكتروسود بيان سور شي الفورنيسور يكون عندنا هاد لي كريتير كونطابل. لوبيراسيون ديال لو 3-6. دونك عندي بيتي لو كون ديال الكليون بالنيت أبي 57,600. فونت دو مارشانديز يدخل بالنيت كوميرسيال اللي هو 48,000 درهم. و إيطا TVA فاكتوري اللي غتدخل ب 9,600. دونك هادي هي لي زيكريتير اللي عندي غادي نديرو. دونك نجاوب على السؤال الأول. لو 3-6 l'entreprise Electrosud doit débiter le compte client. ها هو الجواب الصحيح هو بي. 57,600. débiter le compte client est fait à recevoir. لا اصلا هنا ما قالينا ريغلومون ا كريدي، ما قاليناش لينا شي ليتر دو شونج ولا شي حاجه. دوك عندنا جواب واحد هو ديبيتي لو كونت كليون سولمون. نشوفوا l'opération ديال le 10-6. il tire la lettre de change numéro 180 sur Ramsey un règlement de la facture. دابا هنا عاد نديروا لا كرياسيون ديال لي فيت كوميرس. يعني في l'opération ديال لو 10-6 عاد يديروا لا كرياسيون، يعني يديبيتيو لو كون ديال كليون افي ا روسوفوار وغادي كريديتيو كليون ب 57,600. 57,600 يلا عاد يديروها 57,600. دونك هنا نديبيتيو لو كونت ديال كليون افي ا روسوفوار هو 57,600 وعاي كريديتيو لو كونت دو كليون، ولكن لو كونت دو كليون يتكريديتا ب 57,600 نفس المونطون. دونك الجواب واحد صحيح هو بي. نشوفو لوبيراسيون ديال لو 12-6 paiement par chèque bancaire de l'effet numéro B13 15,000 درهم. خلصوا واحد لي فيت كوميرس خلصوها لونتربريز. دونك يعني غادي نديبيتيو الكونت ديال شيك عفوا الكونت ديال فورنيسور اف ا بي حيتهم خلصوا وغادي نكريديتيو الكونت ديال لا بون. انا لونتربريز هي اللي خلصت واحد لي فيت كوميرس. دونك غادي نديبيتيو الكونت ديال فورنيسور اف ا بي ب 15,000 درهم ها هو، وغنكريديتيو الكونت ديال لا بونك ب 15,000 درهم ها هي. نديبيتي لو كونت فورنيسور اف ا بي 15,000 درهم غنكريديتي لو كونت ديال لا بونك 15,000 درهم. لوبيراسيون ديال لو 15-6 l'endossement de la traite numéro 138 d'un montant de 40 millions à l'ordre de fournisseur Sobax. Donc l'endossement بالنسبه للوندوسمون راه معروف على لي زيكريتير كونطابل. الا كان لوندوسمون دونك لونتربريز الكتروسيد راه هي داك لو تيرور ديال سميتو. دونك غادي نديبيتيو لو كونت ديال فورنيسور
وغنكريديتيو لو كونت ديال كليون اي في ا ريسوفوار. دونك الجواب الصحيح هو هذا، هو نديبيتي لو كونت دو فورنيسور وغنكريديتي لو كونت دو كليون اي في ا ريسوفوار، حيت هذا اندونسمون لونتربريز دات لوندونسمون ديال هاد لا تريت اللي الفالور نومينال ديالها 40000 درهم. داكور. لوبيراسيون ديال لو 17/6 روميز ا ليسكونت دو لا تريت فالور نومينال 20000 درهم. بالنسبه للروميز ا ليسكونت ما عندوش حتى اكريتور. لا عفوا كاين واحد لوبيراسيون ديال لو 16 هادي مازال ما شفتهاش. روميز ا لونكيسمون دو لا تريت numéro 120 d'un montant 24000 درهم. دونك لا روميز ا لونكيسمون كنديرو الكونت ديال اف ا انكيسي او ا لونكيسمون في الدي بي وكنكريديتي لو كونت ديال الكليون اف ريسوفوار. هاد جوج هما اللي صحاح. ديما في الروميز ا لونكيسمون كنديبيتيو اف ا انكيسي ولا ا لونكيسمون وكنكريديتيو لو كونت ديال الكليون اف ا ريسوفوار. L'opération suivante, l'opération ديال le 17/6 هذه ما عندها حتى شي écriture comptable. Le 17/6 ديما لا روميز à l'escompte ما كيتكونطابيليزاش aucune écriture ولا aucune réponse juste، يعني ما كيتكونطابيليزاش. اللي كيتكونطابيليزا هو هذا reçu de la banque l'avis de crédit relative à l'escompte، هذا هو اللي كيتكونطابيليزا ياك. دونك غنديرو لي كالكول ديال الاسكونت. دونك نحسبو اول حاجه الاسكونت اور تاكس بيان سور. الاسكونت شحال كيساوي؟ هو لا فالور نومينال اللي هي 20000 درهم، نومبر دو جور. دونك اسكونت اصلا عاطيه ليا هو 600 درهم، عطينا الاسكونت عاطيه ليا 600 درهم. نحسبوا لي زاجيو اور تاكس اللي هما الاسكونت 600 درهم زائد لي كوميسيون بونكير ولا لي سيرفيس بونكير. لي كوميسيون هما 50 درهم، دونك 50 يعني 650. دونك تي في هي 650 كنضربها في 10% هي 65. دونك اجيو تي تي سي هو 650 زائد 65، دونك يعني تخرج لينا 715. دونك الفالور اسكونتي هي الفالور نومينال اللي هي 20000 درهم، نقصو منها 715 يعني 19285. دونك هذا هو الفالور اسكونتي. بالنسبه لا كونطابيليزاسيون، لا كونطابيليزاسيون غتكون دايره بحال هكا. بالنسبه لهاد لوبيراسيون هادي كنديبيتيو لا بنك، كنديبيتيو اوسي الكون ديال انتيري بانكير sur opération de financement, service bancaire et état TVA récupérable sur charge. Quand crédité ou le compte de crédit discount. Donc il y a deux mots des écritures comptables. La banque est très valeur escomptée 19285. Intérêt bancaire sur opération de financement هو الاسكونت 600. Service bancaire هما 5 وهما 65 اللي عطينا، لا عطينا 50 عفوا ماشي 65. سيرفيس بونكي 50 تي في حسبناها 65 والكريدي ديسكونت راه كيدخل بفالور نومينال 200000 درهم. دونك غنجاوبو ها هي لو كونت دو لا بونك ديبيتا ب 19285. داكشي اللي ديبيتي انتيري بونكير سو اوبيراسيون دو فينانسمون ب 660. لا هذاك اللي يدخل ب 600 اللي عندنا. ديبيتي لو كونت سيرفيس بونكير ب 50 وي. ايتا تي في ريكوبيرابل سير شارج 65 وي صحيحه. دونك بي و دي او. Le 24/6/2020 le 24/6 reçu de la banque l'avis de crédit relatif à l'encaissement de la traite. Commission bancaire 100 TVA. دابا هاد التريت هاد لا تريت اللي درنا ليها الغوميز à l'encaissement هاد لي فالور نومينال ديالها 24000 درهم. جانا لافي دو كريدي ريلاتيف à l'encaissement ديالها، دونك نديرو ليها. دونك لافي دو كريدي ريلاتيف دونك كنديرو الكونت ديال لا بنك كنديبيتيو مع سيرفيس بانكير و ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج. هنا كنديرو افي ا انكيسي ولا ا انكيسمون بحال انكيسي ولا ا انكيسمون بحال
بالنسبة هذا كيدخل بفالور نومينال اللي هي 24000 درهم. شوف وي 24000 درهم. سيرفيس بونكير عطاو ليا هو 100 درهم هما. تيفيا هو 10% ديال سيرفيس بونكير يعني 10 100 في 10% 10. هذا نحسدو لا بونك نشدو 24000 ناقص هادي يعني 23890. دونك هادو هما الكريتير كونطابل. هاهي ديبيتي لو كونت دو لا بونك 23890 اي ديبيتي لو كونت سيرفيس بونكير 100 درهم. ها هي صحيحه هادي. انتيري بونكير سو اوبيراسيون دو فينونسمون مكايناش. ديبيتي ايتا تيفيا ريكوبيرابل سيغ شارج ب 10 دراهم حتى هي صحيحه درناها صافي. هادو هما الجواب صحيح بي و دي. كيسيون اخر لو 29. Reçu la banque l'avis du débit relatif au paiement de la traite numéro 56 nominal 1700 درهم كوميسيون 100 درهم. هذا راه افي دو ديبي. افي دو ديبي العكس ديال لافي دو كريدي. لونتربريز هي اللي خلصات. دونك ملي كيكون افي دو ديبي افي دو ديبي هنا كنديرو الكونت ديال فورنيسور effet à payer مع سيرفيس بونكير ومع ايتا TVA récupérable sur charge. هنا كنديرو الكونت ديال لا بنك حيت لونتربريز هي اللي خلصات. دابا لونتربريز راه تيغور ماشي تيغي. دونك الفالور نومينال ديال لي في اللي هو 17000 درهم. هنا كنكتبو هنا سيرفيس بونكير قال لك هي 100 درهم هنا 10 دراهم. دونك لاصوم ديال هادي تخلص لونتربريز في لا بنك يعني 1800 يعني 17000 فون هادي راه 17110 17110 كريديتي لا بنك 17110. هيا ديبيتي لو كونت فورنيسور افي ا بيي ب 17000 صحيحه درناها هي بي. ديبيتي كريديتي الكونت لا بنك هيا كريديتي لو كونت لا بنك 17110 داكشي اللي خرج لينا. دونك انا دابا جاوبنا على ليكزيرسيس ديال لي زيفي دو كوميرس. دابا نمشيو ليكزيرسيس ديال لي زامورتيسمون. دونك عندنا le 2 4 2015 l'entreprise Electrosud a acquis un matériel de transport auprès TTC de 120000 درهم. TVA 20%. le matériel est amortissable sur 5 ans. donc اول حاجه نحسبوا لا فالور d'origine hors taxe يعني نخدموا بها. نشدو TTC كنقسمو على 1.2 يعني 120000 درهم نقسم على 1.2 تعطيني 100000 درهم. هذه هي لا فالور دوريجين. هذا حتى تيسي ميمكنش نخدم بها كنخدمو بالاور تاكس. هنا عندنا لا ديوري دو في 5 ans. دونك لو طو لينيير هو هذا هو 20%. لو كويفيسيون ا ايتيليزي هو جوج. راه الكويفيسيون كيكون لينيير الكويفيسيون راه جوج ماشي 1.5 ماشي 3. سو ماتريال دو ترونسبور لا فالور دونطري ديالها هي راه حسبتها 100000. لا باز امورتيسابل لا باز دامورتيسمون لينيير هو 100000 درهم. لا باز دو لامورتيسمون لينيير ها هو 100000 درهم. لا فالور دونطري هو نفسه لا باز دامورتيسمون لينيير. انويتي دامورتيسمون حنا كنخدمو غير باللينيير ياك. 2015 الماتريال دوز 6 شهور باش نحسب الانويتي ديال 2015 راه دوز عندنا 9 شهور يعني ديالنا في موا. علاش كيدخل في شهر 4 يعني نشد لا فالور دوريجين 100000 درهم نضربها في لوطو 20% ونضربها في 9 على 12 نحسبوها. عطاتينا 15000 درهم انويتي ديال 2015. انويتي ديال عام كله 12 موا ديال العام كله 12 موا هي 100000 درهم كنضربوها 20% ديريكتومون كتعطيني 20000 درهم. دونك لانويتي لينيير ديال 2015 هي 15000 درهم. ديال 2015 خطا. ديال 2017 خطا. ديال 2020
نحسبو 2020 حيت هو تشرى في 2015 يعني دوز عندنا 9 موا في 2015 دونك غيدوز 12 موا في 2016 12 موا في 2017 خصو يدوز 5 سنين 12 موا في 2018 12 موا في 2019 ها 1 2 3 4 سنين خصو يدوز 12 يدوز 3 موا صافي اللي بقات ليه يدوز 3 موا يدوزها في 2020 هادو كلهم 4 سنين دابا إلا حسبنا هادو عطينا يعني 2020 غنخدمو غير لانويتي ديال 3 موا انويتي 2020 تقدروا ديروا كاع الطابلو 3 موا يعني نشدو 100,000 درهم نضربوها ب 20% ونضربوها في 3 على 12 دونك غتخرج ليا 5000 5000 ها هي صحيحه لانويتي لينيير دو 5000 l'annuité, la valeur nette d'amortissement, la VNA ديال 2015 la VNA هي la valeur d'origine ou la valeur d'entrée ناقص le cumul d'amortissement في 2015 l'annuité ديالو 15000 درهم هو الكوميل ديالو يعني غناخدو ديك 100,000 درهم غنقصو المهم حنا جو سي با ما بانش ليا هاد اللي صيفط لي هاد الفوطو هذا ما بانش المهم انا غنحاول نخدم لكم لي كيستيون دونك عندنا لانويتي ديال كل عام هذه انويتي ديال 2015 هما كل عام بوحدو عندنا 2015 2016 2017 2018 2019 et 2020 انويتي هذه 15000 درهم هذا عام كامل 20,000 درهم عام كامل 20,000 درهم عام كامل 20,000 درهم عام كامل 20,000 درهم وبالنسبة ل 2020 5000 درهم راه حسبناه لو كوميل اي لا فينا لو كوميل هنا 15000 درهم هنا غتكون 35,000 درهم هنا 55,000 درهم هنا 75,000 درهم هنا 95,000 درهم هنا 100,000 درهم ديما الكوميل ديال اخر عام خصو يساوي لا فالور هنا كنشدو لا فالور دوريجين هو 100,000 درهم يعني هنا تكون 85,000 درهم هنا 100,000 درهم ناقص 35,000 درهم اللي هي 65,000 درهم 65,000 درهم هي هادي لا هادي 65,000 درهم 85 هنا 45,000 درهم حيت 100,000 ناقص 55 بالنسبة لهادي 75 يعني 25,000 درهم هنا غتكون 5,000 درهم وهنا زيرو المهم هذا هو الجواب هنا ما بانش ليا لي كيسيون يعني 2015 غتكون لانويتي ديال الفينا ديالو هو 85,000 درهم ها هي ديال 2016 غتكون 65,000 درهم ديال 2017 غتكون 45,000 درهم وديال 2020 خصها تكون زيرو داكوغ لو كوميل d'amortissement حتى هادشي ما بانش المهم لو كوميل d'amortissement دو ليكزيرسيس 2016 لقينا فيه 35,000 درهم ها هي يعني هادي راه صحيحه راه باين بات هاد 35,000 درهم لو كوميل d'amortissement دو ليكزيرسيس 2017 ها هو 55,000 درهم حتى هي صحيحه ديال 2018 75,000 درهم حتى هي صحيحه ديال 2019 95,000 درهم حتى هي صحيحه هنا ما بانش ليا هنا المهم تشوفوا هذا جيسبر انكم استفدتوا من هذه الكوريكسيون والى اللقاء.